السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاركون الأعزاء والمتابعون عبر الشاشة والمنصات الرقمية في المؤتمر الأول لمنتدى الثانوية التابعة للجامعة الإسلامية ببتكل، حيث نطرح فيه القضايا المستجدة ونناقش الأفكار والرؤى. أيها الكرام، لقد أحدث الذكاء الاصطناعي يعني AI Artificial Intelligence طفرة واسعة في مسيرة التقدم الإنساني، وانقسم الخبراء ما بين متفائل ومتشائم. للحديث حول الجوانب المختلفة لهذا الموضوع يتشرف المنتدى باستضافة الباحث الكويتي زكريا العوازمي من جامعة آل الصباح للتكنولوجيا، والبروفيسور الجزائري قاسم بوحمدين من جامعة الجزائر الوطنية، والأستاذ شمس عوض الله الخبير المصري في الذكاء الاصطناعي. مرحبا بكم يا ضيوفنا الكرام. لو بدأنا بكم الأستاذ زكريا، لو شرحتم للمشاهدين ما المقصود بالذكاء الاصطناعي؟ شكرا لكم على هذه الاستضافة الكريمة، وتحية طيبة لكم وللحضور الكريم والمتابعين عبر الشاشة. مما يتعلق بالذكاء الاصطناعي، الذكاء الاصطناعي هو مجال في علوم الكمبيوتر مخصص لحل المشاكل المعرفية المرتبطة عادة بالذكاء البشري، مثل التعلم والإبداع والتعرف على الصور. تجمع المؤسسات الحديثة كميات كبيرة من البيانات من مصادر متنوعة، مثل أجهزة الاستشعار الذكية والمحتوى الذي ينشئه الإنسان وأدوات للمراقبة وسجلات النظام. ما الهدف وراء ذلك؟ الهدف هو إنشاء أنظمة ذاتية التعلم تستخلص المعاني من البيانات. بعد ذلك يمكن لهذه الأنظمة تطبيق تلك المعرفة بطرق تشبه الإنسان. على سبيل المثال، يمكن للذكاء الاصطناعي الاستجابة بشكل هادف للمحادثات البشرية، وإنشاء صور ونصوص أصلية، واتخاذ القرارات بناء على مدخلات البيانات في الوقت الفعلي. نعم، الآن نتوجه إلى الأستاذ قاسم بوحمدين. أستاذ قاسم، لو أخذتمونا إلى مراحل تطور هذه التقنية. ألان تورينج في ورقته البحثية عام 1950 بعنوان آلات الحوسبة والذكاء استعرض إمكانية تفكير الآلات وطرح مصطلح الذكاء الاصطناعي كمفهوم نظري بين 1957 و 1974. مكنت التطورات التكنولوجية العلماء من تطوير خوارزميات وتعلم الآلة، مما دفع وكالات مثل داربا لتمويل أبحاث الذكاء الاصطناعي. وكان الهدف في البداية نسخ وترجمة اللغة المنطوقة. في الثمانينيات ساعد التمويل وتطورات الخوارزمية على تطوير الذكاء الاصطناعي بشكل أكبر، ونشر ميلهارت وهوبفيلد أبحاثا حول التعلم العميق، مما أثبت أن الأجهزة يمكنها التعلم من التجربة في الفترة بين 1990 وأوائل 2000. حقق العلماء إنجازات رئيسية مثل التغلب على بطل العالم في الشطرنج، وتطور الذكاء الاصطناعي ليصبح أكثر قدرة على أداء مهام معقدة كاتخاذ القرارات والتعلم الذاتي، مقتربا نحو مفهوم الذكاء الاصطناعي العام. نعم، الأستاذ شمس عوض الله الفلاح المصري، الخبير المصري، لو حدثتمونا عن التطبيقات العملية للذكاء الاصطناعي. شكرا لحضرتك. دلوقتي يتضمن الذكاء الاصطناعي ده مجموعة كبيرة من الاستخدامات، فإليكم بعض الأمثلة. الأول، معالجة المستندات بذكاء. تحول هذه التقنية المستندات غير المهيكلة مثل رسائل البريد الإلكتروني والصور وملفات PDF إلى بيانات مهيكلة قابلة للاستخدام. تعتمد هذه العملية على تقنيات مثل معالجة اللغة الطبيعية والتعلم العميق ورؤية الكمبيوتر لاستخراج المعلومات وتصنيفها والتحقق من صحتها. مثال على ذلك هيئة تسجيل الأراضي في إنجلترا وويلز، التي أتمتت عملية مراجعة المستندات القانونية المتعلقة بمعاملات الملكية، مما أدى إلى تقليل وقت المراجعة وزيادة كفاءة الموافقات. الثاني، مراقبة أداء التطبيقات. تستخدم أدوات مراقبة أداء التطبيقات APM المعتمدة على الذكاء الاصطناعي لمراقبة أداء التطبيقات المهمة للأعمال من خلال تحليل البيانات التاريخية للتنبؤ بالمشاكل قبل حدوثها، والسعي على حل المشاكل في الوقت الفعلي عبر تقديم حلول فعالة للمطورين، مما يضمن استمرارية تشغيل التطبيقات بكفاءة ومعالجة العقبات.
الأستاذ زكريا لو أضفتم إلى ذلك. نعم، الصيانة التنبؤية بالذكاء الاصطناعي تستخدم لتحليل كميات ضخمة من البيانات لاستكشاف المشاكل المحتملة قبل وقوعها، مما يقلل من وقت التعطل ويمنع الاضطرابات. على سبيل المثال، تعتمد شركة باكستر التي تمتلك 70 موقع تصنيع حول العالم على الصيانة التنبؤية لرصد الظروف غير الطبيعية في معداتها الصناعية، مما يتيح للمستخدمين تنفيذ حلول مبكرة لزيادة الكفاءة التشغيلية وتقليل الأعطال. نعم، لقد تعرفنا على الذكاء الاصطناعي وتاريخه وبعض استخداماته، لكن ثمة مخاوف ومخاطر لهذه التقنية. لو علقتم على هذا أستاذ بوحمدة. نعم، يثير الذكاء الاصطناعي مخاوف حول استخدامه في إنشاء تزييفات عميقة مثل صور وفيديوهات ونصوص مزيفة، مما يسهم في نشر المعلومات المضللة ويهدد الثقة في مصادر الأخبار المؤسسات الديمقراطية. في أسوأ الحالات قد تؤدي التزييفات العميقة إلى اتخاذ قرارات خاطئة في مجال الأمن القومي، مما قد يتسبب في أزمات كبيرة أو حتى إشعال حرب. يا قليل الأدب أستاذ شمس، إيه؟ أستاذ يا شمس، ابن أستاذ الحلال. شمس هدي بالك، أستاذ شمس هدي بالك، نعم. هدي بالك. أستاذ شمس عوض الله الفلاح المصري، عفوا الخبير المصري. بعض الخبراء يتوقعون أسوأ من هذا. يحذر الخبراء من أن الذكاء الاصطناعي قد يصل إلى مستوى متقدم يتجاوز قدرات البشر، مما قد يؤدي إلى اتخاذه قرارات تشكل تهديدا للبشرية إذا خرج عن السيطرة. كما أن تطور الذكاء الاصطناعي يفتح المجال لتشغيل أسلحة ذاتية مثل الطائرات بدون طيار التي قد تقرر من يقتل دون تدخل بشري، مما قد يؤدي إلى سيناريوهات خطيرة جدا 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 في حال فقدان السيطرة عليها أو استغلالها بشكل ضار. دلوقتي يستخدم الذكاء الاصطناعي في المراقبة الجماعية، مما يمكن الحكومات من مراقبة المواطنين والسيطرة عليهم. مثال على ذلك ما تقوم به سلطات الاحتلال الإسرائيلي في الخليل، حيث تنتشر كاميرات ترصد حركة الفلسطينيين وتتعرف على وجوههم، ليقرر الذكاء الاصطناعي السماح لهم بالمرور أو منعهم، حتى استهداف المشتبه بهم دون تدخل بشري. نعم، يحضرنا اليوم الأستاذ عبد الله المفكر الموريتاني. أستاذ عبد الله لو علقتم على هذا. شكرا جزيلا. فالذكاء الاصطناعي بتحويله الإبداع الفني إلى مجرد برنامج أو تطبيق رقمي يساهم في تفكيك الثقافة، وينتقل بالإبداع الإنساني من مرحلة التفاعل مع الأرض والمكان والثقافة إلى مرحلة التفاعل مع الآلة، حيث يصبح كل شيء إبداعا، وحيث يسبق المعنى على أشياء لا معنى لها. وهكذا يزيدنا الذكاء الاصطناعي ابتعادا عن ذواتنا وعن الوجود الأصيل وعن الحس المشترك، فنصبح عرضة لتأثير كلمات وصور عابرة ليس لها من قرار. نعم، ينضم إلينا الآن الأستاذ عزان الكواري المفكر القطري. السلام عليكم ورحمة الله، حياك الله. منورين. السلام عليكم ورحمة الله، حياك الله. هناك نقاش ساخن، هل يتفوق الذكاء الاصطناعي على الذكاء البشري؟ ما تعليقكم على هذا أستاذ عزان؟ فلا ريب أن الإنسان سيبقى زينة الوجود ومفخرة الكون بما يمتلكه من عقل خلاق وروح مبدعة تلهمه صنع المعجزات. وحين نتساءل عن إمكانية تفوق الذكاء الاصطناعي على الذكاء البشري، ينبغي أن نستحضر حقيقة جوهرية، أن الذكاء الاصطناعي ما هو إلا ثمرة إبداع الإنسان نفسه، صنعته عقول بشرية وأمدته بقدرات استثنائية. فإن أضي هذا الإبداع في أيد أمينة تحكمه القيم الأخلاقية الراسخة وتوجهه نوايا خالصة لخدمة البشرية،
فإنه سيصبح أداة عظيمة للارتقاء بالإنسان وتيسير حياته. أما إذا ترك بلا قيود أو أسي استخدامه فإنه قد يتحول إلى قوة مدمرة تجلب الويلات وتفسد ما أصلح. فالذكاء الاصطناعي إلى نهاية المطاف ليس إلا مرآة للإنسان وأخلاقه، وإن بقاء السيطرة عليه هو ما يضمن أن يكون النعمة لا نقمة، حليفا للبشرية لا خصما لها. شكرا لحضراتكم على هذا النقاش الثري، وشكرا للحضور والمتابعين. إلى اللقاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.